بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه،
الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه
أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.
الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه.
الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه، الحمد لله على كل آلائه، الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه
أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على كل نعمائه. الحمد لله على كل آلائه. الحمد لله قبل كل حال، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.